عن كسر الضلع، عن كسر الضلع هم عندك عباس، عباس عن كسر الضلع هم عندك. أعلى نشمي عباس، عباس عن كسر الضلع ما شاء الله. إيه عباس، عباس عن كسر الضلع. للشاعر السيد سعيد الصافي الرميثي. يا ابو فاضل خاف جرحك لو اخبرك، يا ابو فاضل خاف جرحك لو اخبرك. بعد بعد يا ابو فاضل عندك حاجه؟ لا لا، خاف لو اخبرك وانت طبعك ما تجاوز حد صبرك، وبوفائك وبإبائك علي قدرك، وبوفائك وبإبائك علي قدرك. أنا أشوفك بالمشاعر يضوي قبرك. معروف معروف يا نعم الأخو مثلك فلا صار، معروف معروف يا نعم الأخو. صيح عباس، عباس عن كسر الضلع، كسر الضلع هم عندك أخبار. عباس، عباس عن كسر الضلع عندك حاجة لولا؟ عباس، عباس عن كسر الضلع هم عندك أخبار. عباس، عباس عن كسر الضلع. خادم خادم اي زينب اختك، زينب اختك ما حكت لك يا قمر غير. زينب اختك ما حكت لك يا قمر غير. قصة امها هي تعرف كل خبر غير، قصة امها هي تعرف. بارك الله بيك. خل تقلك من هضمها ومن عصارها، وياها وياها خل تقلك من هضمها عصرة تركت عالعقيلة شر أثرها. بالباب بالباب هم عندك خبر من شبة النار. بالباب بالباب هم عندك خبر شب. صيح عباس، عباس عن كسر الضلع هم عندك. عباس، عباس، عباس عن كسر الضلع هم عندك أخبار. اي عباس، عباس عن كسر الضلع هم عندك أخبار. عباس، عباس عن كسر الضلع هم عندك أخبار. اي يا ابو الغيرة لو شفتها من ولوها، من ولوها يا ابو الغيرة لو شفتها من ولوها. بعد بعد فدوى اروح لك يا ابو الغيرة لو شفتها من ولوها. والوديعة بها وصل. ابوها، والوديعة بها وصل هذا ابوها، بلا يا رحمة وبحقدهم هاجموها، بلا يا رحمة صيح وبحقدهم هاجموه، بعد بلا يا رحمة وبحقدهم هاجموها. هجمة وحدة وبضلعها صوبوها، هجمة وحدة وبضلعها صوبوها. أحقاد أحقاد من بعد النبي ظهروها الأشرار، أحقاد أحقاد من بعد النبي ظهروها الأشرار. عباس عباس عن كسر الضلع، عن كسر الضلع هم عندك أخبار. فدوة فدوة أروح لك، عن كسر الضلع هم عندك، وينك وينك عباس عباس عن كسر الضلع هم عندك أخبار. عباس عباس عن كسر الضلع هم عندك أخبار. اي لو قلت لي الوالي حيدر كل رجاء للشاعر السيد سعيد الصافي الرميثي، لو قلت لي لو قلت لي الوالي حيدر كل رجاه حين صاحت من تنخت ما حماها، حين صاحت من تنخت ما حماها، من سمعها ما حضرها ولا اجاها، يا الله من سمعها ما حضرها ولا اجاها، وبوجوده من وصلها واعتناها، وبوجوده من وصلها واعتناها. وشلون وشلون يسكت وانت خد صاحت يا كرار، وشلون وشلون يسكت وانت خد صاحت يا كرار. عباس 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 عن كسر الضلع. شباب شباب عباس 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 عن كسر الضلع هم عنده، بعد حسيني عباس عباس عن كسر الضلع هم عندك أخبار. عباس عباس عن كسر الضلع عندك أخبار. اي تدري حيدر من تقيد بالوصية بالوصية، يا علي يا علي تدري حيدر من تقيد بالوصية، حسيني تدري حيدر هلا من تقيد بالوصية. فرصة كانت بها هجمة وعلمة عالزكية، فرصة كانت بها هجمة، اي والله عالزكية. تدري حيدر من تقيد بالوصية، تدري حيدر من تقيد. هجمة وعلى من عزكية. اي والله فرصة، بارك الله بيك. منها ورثت بتها زينب كل رزية، منها ورثت بتها زينب كل رزية، والعداوة من السقيفة الآل أمية. وينك؟ والعداوة من السقيفة المن عمي الآل أمية. بعد أعد أعد. والعداوة السقيفة فدوى أروح لك آل أمية. آلام آلام من جرم العدل هجموا على الدار، آلام آلام من جرم العدل هجموا على عباس. عباس عباس عن كسر الضلع هم عندك أخبار. عباس فدوة فدوة عن كسر الضلع. أعلى نشمي.